حيت انا هاد الصباح طالع باش ناخذ هادي. هانتوما، ها هي، ها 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 ها، هانتوما، ها فيزا، الفيزا، الفيزا العزيزه. السلام عليكم، hello، привет. انا ما عنديش كيف ندير نستابيليزي التليفون، كيفاش نفيكسيه باش نهضر. هذا علاش غنمشي وكنهضر، فسمحوا لي الا لقيتو التليفون كيتزعزع. اليوم غادي نهضر لكم على شنو هما الوراق اللي تجمع باش تدفع للجامعات الروسية. انا درت هادشي بوحدي، ما احتاجيت لا l'agence لا حتى شي حاجة، يعني جيت لروسيا وراني حاليا في روسيا بوحدي. كي درت لها تبع معايا. اول حاجة، شنو هما الوراق اللي خاصينك؟ الوراق اللي خاصينك، الا عندك البكالوريا ديالك، الا عندك الاجازة، الا عندك الماستر، هاد ثلاثة هادو. الا عندك الباك غادي تجي تقرا هنايا الاجازة ديالك وتقدر تكمل من بعد. عندك الاجازة غتكمل الماستر، عندك الماستر غتكمل الدكتوراه. الحاجة اللي زوينة في هذه المسالة هذه اللي هنا هي انك تقدر تقرا long term، يعني انك تقرا كما كندير انايا، كتقرا النهار كامل، او تقدر short term. يعني كيفاش هاد ال mid term ولا short term؟ يعني انك كتقرا غير نص الوقت، غير نص. كيفاش نص؟ معايا واحد المصري في الحي الجامعي اللي انا فيه، الدراسة ديالو خصو يقرا هو غير عامين، فهو دار هادي ديال كي سميتو قلت لكم غير mid term، يعني غير نص ديال، ما يقراش النهار كامل، فكيقرا حتى الليل وغير 4 السوايع حتى الليل، يعني كيبدا من 8 ل 12، وبعض الخطرات كيقرا اقل، كيقرا غير 3 ايام في السيمانة، النهار كله كيبقى له خاوي كيخدم. هو كيدير داكشي ديال livraison. دابا نلاقيكم به من بعد ان شاء الله، ندير معاه شي live. حاجة وحده اخرى هنايا، الا بغيتي تقرا بالانجليزية غتقرا، بغيتي تقرا بالفرنسي غتقرا، بغيتي تقرا بالروسيه غادي تقرا. انا درت master philologie، يعني في l'anglais، حيت déjà عندي الاجازة في l'anglais، فهذا علاش كنقرا ب l'anglais وما عنديش داك العام التحضيري، يعني العام ديال اللغة ما عنديش. وهذا الشيء اللي لقاني يعني بحال راني غير حراق. كيفاش بحال حراق؟ يعني كنعاني باش انني نهضر مع الناس. نتوما كنفضل انكم ديروا هذه ديال انك تقرا بالروسيه، حيت لا قريتي بالروسيه كيعطيوك العام الاول غير ديال اللغة، عام ديال اللغة كتعلم اللغة الروسية صحة عليك فيها، وكيعطيوك ديبلوم في التالي ديال العام انك تقنتي اللغة. هذه مزيانه. عاد من بعد كتختار من شعبه بغيتي تقرا هنا، يعني كتكون طولتي المدة ديال الكلاس ديالك في روسيا، وبطبيعة الحال الا فتي عامين راه بامكانك تدفع الاقامة مؤقتة ومن بعد الاقامة الدائمة الا كملتي قرايتك. هادو تنهضروا عليهم من بعد. دابا ندوزو كيفاش ندير حتى ندفع. دير بحالي، غتدخل لجوجل، غدير اسم ديال الجامعات الروسية، ما ديرش اشهر الجامعات، حيت الا درتي اشهر الجامعات غيعطيوك غير هادوك كيمشيو لهم الناس بزاف، واللي فاش كيكون عليهم الاكتظاظ بزاف كيتعطلوا في الاجابة، كيبداو ينقيو، يعني كيديروا la sélection، كيختاروا في الناس. تقدر يعني ما تجيش فيك انت الا عندك النقطة طايحة، مع انه حنا في روسيا تقدر تجي تقرا في روسيا واخا النقطة ديالك طايحة، لا في الباك ولا في الاجازة، حيت هما كيهمهم شنو غتقرا عندهم هنا تجي فيه مزيان، ماشي شنو جايب معاك، حيت الا داكشي جايبو معاك غتمسحو من دماغك كاع. كيفاش ندير لها؟ غتشد Google Traduction، غتكتب واحد الرسالة تكون مقاده، اللي ما عرفش يكتبها غير كتبها لي في ال commentaire، قول لي عاوني نعطيكم الرسالة اللي صيفطتها انا ونصيفطها لك في ال Gmail ديالك. كتب لي ال Gmail ديالك في ال commentaire وانا غنعطيك الرسالة نصيفطها لك في ال Gmail، وصوبها انت، يعني تعدل فيها، على نخليك البلايص تعدلهم راسك. كتواصل مع كل جامعه بوحدها، انا تواصلت مع شي 6 ولا 7 ديال الجامعات، واللي لقيتها كتجاوبني بالزربه هي اللي كملت معاها الاجراءات، فهمتي؟ ما كيهمنيش واش في موسكو ولا في تيليامير ولا في سان بيترسبورغ ولا ولا ولا. انا جيت لوحده اللي بعيدة، بعيدة علاش؟ بعيدة على الشبهات، حيت كيكونوا قريبين لاوروبا ما كيقبلوش دغيا، ماشي هنا يقدروا يرفضوك في المطار. علاش غيرفضوني في المطار؟ حيت اغلبية ديال الناس كيجيو بديك الفكرة ديال انهم غيحرقوا، كيجي لهنا كيقول لك OK غندخل لروسيا، من بعد نتقب من روسيا على بولندا، ولا نتقب من سان بيترسبورغ على فنلندا، وندخل السويد والنرويج حيت قرابين ليهم. هادو كيرفضوا العرب. حيت اغلبية العرب اللي كانوا في هاد العامين اللي فاتت كانوا كيحرقوا. هذا علاش صعبوا المسؤولية على التلاميذ. انا راه محنوني عاد خديت الفيزا، تمحنت بصح. كتواصل مع الجامعه، فاش كيبداو يجاوبوك كتشد داك الباك ديالك، relevé de notes وال passeport. غدير ال passeport يكون جديد، مازال جديد، وتسناو تسناو، حيت راه حتى لشهر 6. انا دفعت حتى نص شهر 7 وعاد عيطوا لي حتى شهر 6 عاد بدا تخدم ال passeport ديالك. وتسناو شوفوا واش ال passeport بصح غادي يولي فيه 10 سنين في العمر ديالو، حيت انا اللي عندي فيه غير 5 سنين، يعني كيخصني 2027 نجددو، نضرب حتى لموسكو مصاريف وشحال من حاجة غير باش نجدد عاوتاني ال passeport. وشوفوا واش يجدوه لي هنا في روسيا ولا خصني عاد نهبط للمغرب ونجددو. فتماره كحله، تماره كحله، منظر زوين. عاد صوب passeport جديد ودفع. دفع، كون متيقن انهم كيردوا على كل شيء وانهم كيقبلوا كل شيء، خص غير توفر فيك الشروط. شنو هي هاد الشروط؟ هي انك ما تجيش لهنا بديك الفكرة ديال انك غتحرق، حيت الا شموا فيك غير الريحة هكا راه واخا تكون مخلص البي ديال الطيارة غيرجعوك بحالك من المطار. عرفتي شرا حنا ستونا ساعة ونص حنا غير جالسين، انا وشي 25 ولا 30 مغربي جالسين. الطيارة جات من المغرب كلها مغاربة وكلها رواسه. فكتواصل معاهم دقه بدقه، فداك ال message كتصيفطو لهم ولا داك الايميل كتصيفطو لهم، ومن بعد من ب l'anglais، صيفط ب l'anglais ولا ما تصيفطش بالروسيه حيت راه تصيد، حيت انت ما عندكش الروسيه، غادي تصيفط اما بالفرنسي ولا ب l'anglais على حسب اللغة اللي بغيت تقرا بها. وكتكتب لهم بالضبط شنو باغي تقرا، اولا كتسولهم، حيت هما كيبداو يتواصلوا معاك غير بالجيميل. داك السيد اللي غيهضر معاك النهار الاول هو اللي غيبقى كيهضر معاك، ولا داك السيدة هي تبقى، يعني هو اللي يكون مسؤول عليك ولا هي اللي تكون مسؤول عليك حتى كتوصل لهنا لروسيا وكتقاد وراقك وهو مسؤول عليك. صايب. فكتقول له شنو هما les branches اللي كاينين اللي نقدر ندفع بالباك ديالي ولا بالاجازة ديالي ولا بالماستر ديالي، فكيعطيك وانت لك كامل الحرية والاختيار. غير شنو هو، اختار الحوايج اللي يقدروا يخدموك هنا ويعطيوك salaire اكثر، بحالاش؟ بحال les ingénieurs ديال المعلوميات هادو ديال الذكاء الاصطناعي وهذا، حيت هذه هي الحاجة اللي غتولي دابا في روسيا بزاف. عندك l'anglais، l'anglais حتى هي بدات كتنامى دابا، وبنادم يعني الشباب اللي عاد طالع حتى هو طالع متشبع بالثقافة الغربية والثقافة ديال الميريكان والانجليزية، كيحاولوا يهضروا بها. اختار داكشي ديال الميكانيكا، حيت هما عندهم ديك الصناعة ديال الدبابات، الصناعة ديال المهم عندهم الصناعة الثقيلة بزاف، يعني حوايج اللي غتكون pratique. داكشي ديال البيرو ما عندك ما دير به انت، خصهم شي واحد اللي يجلس عندك الدراع غتقرا باش تدخل لل domaine بدراعك، ما عندك ما دير بالبيرو. باش ما نطولش عليكم هذا ال vlog هذا، ديروا هاد الخطوات هادي دقه بدقة. اللي احتاج شي مساعدة ولا شي سؤال يسولني عادي، راه نخلي الجيميل ديالي لتحت، يعني الجيميل ديال القناة غادي نخليه في commentaire، واللي يحتاج اي مساعدة مرحبا. التصويرات ديال الوريقات هما هادو اللي كتدفع في الاول باش كتواصل مع الجامعة. ملي تجاوبكم الجامعة ديك الساعة نقول لكم شنو هما الخطوات اللي تاخذوا وشنو الحوايج اللي غتحتاجوا بالضبط، يعني باش ما نحرقوش المراحل، نمشيو مع دقه بدقة. هي هادي، انا عييت الكاميرا كنهز التليفون بيدي، عييت بزاف. الغابة صراحة واعرة، مناظر زوينة. نخليكم مع هاد، خليكم تمنظروا معايا. هاد الثلج هذا طاح هاديك 3 ايام، 3 ايام باش طاح، ودرجة اللي كاين البرد بزايد ما بغاش يذوب. ها الله على هوا الله. انتم ها شفناكم على خير، نتشوفوا في ال vlog الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم، تشاو.